كده هو البرطمان اهو، قشر الليمون اهوت بعد ما اتعمل. شايفين منظره اهو، شايفين شكله عامل ازاي اهو. فكرة بيبقى طعمه جميل جدا، بالهنا والشفا. ايه رأيكم الليمون اللي احنا عصرناه عشان نخلل منه الليمون وعصرناه عليه نستفيد منه وما نرميهوش؟ فكرة جات لي كده اهوت، هنعملها وتجربوها وشوفوا ايه رأيكم فيها. كده اهو هنجيب المية اللي بتغلي ونحط فيها كده، ماشي اهو كده كله كده اهوت، ونغليه برضه بدقيقتين كده زي ما احنا غلينا الاولاني، وبرضه نحطه في ميه ساقعه، ماشي خلاص. وبعد كده اقول لكم نعمل فيه ايه بعد ما يغلي غلوتين كده اهوت، ماشي. هنطفي عليه كده اهو، ماشي. وبعدين هنطلعه ونحطه في ميه ساقعه اهي زي ما عملنا في الليمون اللي هو المصحح، الليمون الصحيح اللي هو كان بحاله، يعني احنا عملنا فيه كده برضه هنعمل فيه كده، بس بدل ما نرمي القشر بتاعه اللي احنا عصرناه عشان نحطه على الليمون المخلل، ايه بنقطعه كده نحطه في الميه اللي بتغلي كده ونخليه يغلي شويه، وبعدين نطلعه ونحطه فين؟ في ميه ساقعه، ماشي. وهقول لكم نعمل فيه ايه بعد كده. وبعد كده بقى انا بقى بعمل الحشوه بتاعته، عباره عن ملح وعصفر، ماشي خلاص، اللي هو عشان كده سموه ليمون معصفر. وبعدين وحبة البركة اهو، ماشي. وايه كمان؟ وشطة حمرا. خلاص بقلب كل ده طبعا على بعضيه كده اهوت كده، ماشي. بعد بمسك بقى كل ليمونة واحشيها من الخليط ده، ماشي. نسيت اقول لكم كان بحط ايه، شوية ايه، عصير جزر اصفر اهو، كنت عاملاه اللي هو عملته في الخلاط. باخد حبة من اللي انا عملتهم في الخلاط وبحطهم معاه في الحشو. ده بقى قشر الليمون اللي هو ايه عصرته، اللي كان بعد ما عصرت الليمون قلت بدل ما ارميه هستفيد منه، رحت جايه سلقاه، وبعدين رحت جايه حاطه عليها اهوت نفس الخلطه اللي حطيتها على الليمون المعصفر، هي وقلبته، ماشي. وبعد كده بقى هحطه في برطمان واحط عليه ميه بملحه وهخليه برضه. شايفين شكله عامل ازاي؟ شايفين؟ ده المكان يترمي حرام، وبيبقى على فكرة طعمه جميل جدا، لأن حتى الواحد يفتكر زمان لما كان يجي ياكل الليمونة ياكل القشر وما ياكلش قلبها، ده بقى جميل بقى كده. شايفين منظره عامل ازاي؟ شايفين؟ شايفين؟ اقلبه اهوت عشان يشرب من بعضي، ماشي. بعد كده بقى هحطه في البرطمان وهخليه زي بالظبط التاني بالظبط. شايفين؟ شايفين عامل ازاي؟ بحطه بقى في البرطمان كده، ماشي. وراح جاي احط عليه شطة اهيت مقطعها، ماشي. قطعها صغير عشان البرطمان صغير، ماشي اهي عامل ازاي. وبحط بردك عليه، ما ننساش بردك نحط له هنا ايه، زيت. اخر خطوة طبعا قبل ما نغطيه بالغطا. وده البرطمان ده بعد ما حطينا البلاستيك كده اهو حطيناه، ماشي. وبعد كده بقى بنسيبه حوالي اسبوعين كده او 3 وهنلاقيه يستوي وناكل منه. وده زي ما قلت لكم اللي هو قشر الليمون، مش الليمون نفسه، لا القشر بتاعه اللي احنا عصرناه، وهيعجبكم اوي على فكرة.
بالهنا والشفا. كده هو البرطمان اهو، قشر الليمون اهوت بعد ما اتعمل. شايفين منظره اهو، شايفين شكله عامل ازاي اهو. فكرة بيبقى طعمه جميل جدا، بالهنا والشفا.